أصدقائي السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم سكيتش أب. في هذا الفيديو إن شاء الله سوف نراكم طريقة عمل السنيك بار المنبثقة في الأسفل، ويعني بطريقة سهلة وبسيطة. ولن تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. لكن هذا الفيديو إعجابكم، ويعني شاركوا هذه القناة مع أصدقائكم لكي يستفيد الجميع. هنا هنا سوف يجب عليك أولا الذهاب إلى الليبراري وتفعيل الأب كومباكت أند ديزاين، وسوف نقوم بالعودة ونقوم بإضافة لينير في. نقوم بإضافة لينير في بهذا الشكل. بهذا الشكل نقوم بوضع خلفية بيضاء، نقوم بوضع هذه ووتر وان وبوتن بهذا الشكل. نقوم على هذا مثلا خلفية بهذا الشكل. ونقوم بعمل له مثلا مارك لكي يتباعد عن الذي فوق في الطوب هكذا. نضع له مثلا الأشرار هنا، نختار له لون مثلا، نكتب لون أزرق مثلا، نكتب مثلا لون أسود لكي توضح معكم الأمور. هنا سوف نذهب مباشرة إلى المور بلوك، تضغط على زر الزائد. هنا سوف نقوم بوضع أي اسم. هنا مثلا سوف أنا أسميها سنيك بار بهذا الشكل. وهنا في الفاريبلز سوف تختار متغير string. هنا في النيم تقوم بوضع التكست. هذه مهمة أن تضع التكست، إن لم تضع لن نشتغل معك. ويعني سوف تقوم بالدخول إلى هنا المور بلوك. يجب أن تظهر معك هذا الشكل تكست، ثم تذهب إلى الأوبريتور وتذهب إلى السورس دايركتلي، ثم تقوم بلصق الكود الذي ستجده أسفل هذا الفيديو في قناتنا على التليجرام، أو يمكن أن أضع لكم مباشرة. هنا ما يجب عليك تغييره هو ال في سكرول. نحن لم نضع يعني سكرول في، بل وضعنا لينر في، عفوا لينر في بهذا الشكل. أو يعني تقوم بنسخ يعني هكذا، نسخ الاي دي الخاص بها بعمل كوبي بهذا الشكل، ثم العودة إلى المور بلوك. يعني يجب أن تأخذ يعني بالك من هذه الأمور لكي لا تقع عفوا في الأخطاء. هنا كما ترون قيمة السترينج الذي وضعناه هي تكست. إذا وضعت شيء آخر فتقوم بتغييره هنا بدون أن تزيل هذه الشرطة الموجودة في أسفل هنا. بجانب يعني النص الذي يظهر في سنيك بار، وضعت معه بوتن. يمكنك إعادة تسميته بأي شيء تريده. أنا أسميته مثلا ديميس بهذا الشكل مثلا. يعني نضع مثلا تم، أو نتركها مثلا تم، أو نقوم بتركها ديميس. بهذا الشكل نقوم بحذفها، أو نقوم فقط بهذه الطريقة.
ويعني بهذا الشكل يمكنك تغييرها، أو يمكنك فقط حذف هذا الزر بكامله بحذف هذه يعني من هنا. تقوم بحذف من هنا بهذا الشكل، وسيقوم بحذف معك البطن بشكل تلقائي. وهنا يعني فقط تضرب بهذا الشكل، ويعني سوف تذهب إلى الزر، مثلا الزر الأول هو هذا. يعني سوف تضع مربط بهذا الشكل، سوف تجد سنيك بار، من هنا سوف تضع الرسالة التي تريدها أن تظهر. مثلا أضع مثلا هنا سوف أضع لون أزرق، لأننا ضغطنا على البطن الأزرق بهذا الشكل، وتم الضغط مثلا على بهذا الشكل اللون الأزرق. بهذا الشكل. وفي الباطن 2 كذلك سوف تضيف موربلوك بهذا الشكل، أو عفوا تضيف الموربلوك الذي أضفناه قبل قليل. هنا سوف نضيف مثلا كذلك نقد ضغط مثلا هذا اللون الأسود مثلا، ونقوم بعمل سيف بهذا الشكل. والحين سوف نقوم بحفظ التطبيق وتجميعه. وكما ترون الآن نقوم بعمل انستال للتطبيق الذي قمنا بتجميعه من سكتشوير. ولا تنسوا كما قلنا مشاركة هذا الفيديو مع أصدقائكم لكي تعم الفائدة. ويعني يعني لا تنسوا كذلك الاشتراك بقناتنا على التليجرام، الذي نضع فيها مشاريع عديدة ويعني كذلك لا تنسوا اللايك لهذا الفيديو وترك لنا تعليق محفز لكي يعني نكمل معكم في هذا المجال، وهو مجال سكتشوال. الآن سوف نجرب الضغط على هذا البطن. كما ترون يقول لنا تم الضغط على اللون الأزرق. ننزل معكم هذه الرسالة يعني أقوم بإنستال التطبيق. عندما الضغط على اللون الأسود يظهر هكذا. إذا ضغطنا على ديميس أو يعني هذا البطن، ذلك البطن الذي قلت لكم عنه، أو إذا فقط يعني ضغطت على ديميس هكذا، إذا لا يوجد هذا البطن يعني تقوم هكذا، فقط تقوم بسحب هذا ويقوم ب يعني مباشرة. فقط هنا الضغط على اللون الأزرق كما ترون، تم الضغط على اللون الأزرق، وعند الضغط على اللون الأسود يقول لنا تم الضغط على اللون الأسود. فيا أصدقائي إلى هنا يكون الفيديو الخاص بنا قد انتهى، فنشهد لكم الله الذي لا تضيع دائما، ولا تنسوا بأن السلام أفضل ختام.